فيديو جديد هذا النهار. هذا الفيديو غادي تكون على لا رونتري سكولير ولا الدخول المدرسي، وغادي نشارك معكم 10 ديال الحاجات اللي كندير باش كيسهلوا لي الدخول المدرسي. الا عجبتكم هذا الفيديو هذه ما تنساوش انكم ديروا لها ان بيتي لايك، تعطوني الراي ديالكم او كومونتير وشنو هما الحاجات اللي كديروا. تابعوني في موقع التواصل الاجتماعي ديالي اللي هو انستغرام، نخلي لكم هنايا ليلى الزاوي اوفيسيال، ويلا نبداو. اول حاجه اللي خاصنا نبداو بها هي اننا نجمعوا البيرو، لان البيرو بوندون دي موا اي دي موا اي دي موا من بعد لو كونفينمون ولا في وقتها ديال لو كونفينمون وهو كيتروبل دوكو هذه سيتي لا تاش اسونسييل اي بريمورديال باش نبداو تو سكي هاد الروينه ديال لا رونطري. دونك هنايا بثلاثه بينا كنتحاماو فيه، كنخويو لي فاغ القدام اللي كانوا عندنا، كنلوحوا الوراق. انا بنتي كترسم بزاف دونك دائما ديك الوراق نتاع لي ديسان ديالها وداكشي كامل. مالك حتى هي ما كتعاونش، حتى هي كتعطينا الربل ديالها كتزيدو بغيف. حتى تقولوا لي اون كومونتير في نظركم شحال من نهار ولا شحال من ساعه ولا شحال من شهر غادي يبقى هذا البيرو هكا بويود ونقيقي ومقاد. دونك في البيرو ديالها عندها لي زوبجي اللي كيعجبوها، واوسي عندها الادوات ديالها، وكاين هذا لو فيزيون بورد ولا لو تابلو دو فيزيون. دونك هذا كدير فيه لي تروك اللي باغيه توصل لهم ان شاء الله يا ربي. اي بحال اللي شفتوا هنايا لي تيغوار صافي كلشي تستف كلشي تقاد. وي مازال ما خويت الشنطه. دونك ليطاب الثانيه من بعد البيرو هو اننا غادي نخويو ديك لا فاليز، غادي نزولو داكشي كامل اللي فيها، غادي نزولو لا فورنيتور قديمه. اوغوزمون ما عندناش لا فورنيتور هنايا بزاف، دونك لو كارطابل هذا غادي نديرو يتصبن اي غادي نجبدو لو نوفو كارطابل. دونك هذا كنا شريناه لها العام اللي داز، مي كان جاني شويه ثقيل شويه كبير. دايوغ هذا العام جيني شويه كبير، دونك بها قلت غادي نغسل هذا اي غنخليه دو كوتي. ملي جمعت البيرو بانوا لي كاينين باغ اكزومبل هنايا دي فارد دي فوي بلاستيفيي اللي مازالين عندي جداد، لانه ملي تشري لي باك. اوسي عندي دي كلاسور نتاع الاعوام اللي فاتوا نتاع بروميير اي دوزيام ماتيرنيل. هنايا كنحتاجو يلاه لي كلاسور اي لي فوي بلونش، اي دونك هادو فريمون جبدتهم حطيتهم لا. قلت لها فوالا اختار، شفت انا على حساب شنو خاصني في لا فورنيتور ديالي، اي اختارت دو كلاسور اللي عجبوها. اي جو بو فوز اسوري كو كانت فرحانه بحال راها كانت في المغازا غادي تشريهم. دونك انا يلاه شفت لا طاي واش هي هذيك اللي خاصه اي نيشان درتهم في لو كارطابل. اي دابا غنجيو لا بارتي اللي كتعجب الوليدات الصغار، هي نشريو لا فورنيتور. دونك انا لا تروس ديالها بحال اللي شفتوا كان عندي كلكو زوبجي ولا كلكو زارتيكل اللي مازالين اون ستوك. دونك هنا جينا شرينا داكشي اللي بقى ناقصها، اختارت على راحتها شنو كانت بغات، شنو شوتها فيه اي شنو خاص. الاكتشاف ديالنا هاد النهار كانت هي هاد طاي كريون اللي ما كتخرجلكش بوانتو، مي كتخرج لك لو كريون داير. الا ما فراسكمش هاد ليطاب هادي ديال التصويره ما تاخذوهاش على ليجير، باسكو كتبغيو تحماقوا ملي تيكون عندكم ان بوتي انفون ولا اون بوتيت في اللي باغيين تصوروها ما جاياش على حساب القياس وديك الشيء كامل. ديك العام كنا خلينا التصويره عطيناها لهم سيمانه من بعد، لانه ما كناش لقينا فوتوماتون فين غنصوروا، ما لقيناش المصور حدانا، فريمون كانت تماره. دونك هاد العام قلت غادي نديرها على لافونس. دونك لا اون ا ريوسي لا فوتو ديال كيكي، عجبها الحال، عجبتها. ايناس تبارك الله فوالا عرفت تصور راسها براسها، ما كنتش قاعده معاها. هنايا اللي عنده البنيتات غادي يفهمني وغادي يعذرني. راه البنيت يكون عندك، البنات يكون عندك 20,000 لاستيك ومقبض وكيتجلاو. دابا شي هادشي هذا كامل راه شريتو يلاه ديرنيامون صراحه قبل ما نمشيو اون فاكونس، مي جو سي كو راه شي وحدين منهم تجلاو. دايوغ لي بانس اي لي باغيت فريمون ما بقاوش، كانت عندي البواطه عامره داكشي مهم كيطير بحال اللي اي حاجه كتجلى لنا حنايا البنات. دونك حتى هادو منهم. دونك اول حاجه اللي قلت غادي ندير لي تري نتاع هادشي اللي عندي، غادي نشوف شنو ناقصني، ومني غادي نعرف غادي نمشي للمغازه نشري.
فما تربيت الحوايج نتاع لا رونتري سكولير تيكونوا بحال الحوايج نتاع العيد الصغير ولا العيد الكبير، كتكون فرحانه بهم، كتبغي يكونوا عندك حويجات جداد، كتشوف هادي شحال ما شتي صحابك، المهم كتبغي تكون شويه مبدل لوك وديك الشيء كامل. دونك هنايا خليتهم يختاروا كل وحده فيهم شنو بغات تختار. هنا ايناس هما اللي كيديسيداو على الكبوط، اي كل واحد غادي يدير لو شوا ديالو، و ابري غادي نديروا لكم ان بوتي ديفيلي. هاد النقطة هادي عندي مهمة جدا، كو سو سوا لا في ديال لا رونتري ولا كل سيمانة. اي دايوغ سي سكو جو في، كنجي كنشوف لا ميتيو كيفاش غيكون الجو ديك السيمانه، اي كنوجدوا الحوايج نتاع السيمانه كاملين. بيان سور بور سو فير ولا بور لو فير خاص يكون البلاكار مقاد، قادوا بلاكاراتكم اي وجدوا حوايجات ديالكم وتاع وليداتكم ديال السيمانه، و فريمون غتهناو عليها. وهنا غادي نجيو لو بوين كيفاش اللي هو القرايه. بوندون هاد الوقيته نتاع العطله كامله نتاع جويي اي اوت شريت لها هاد الكتيبات هادو نتاع سونطريني. دونك هذا سي ان ليفر تاع لو 3e primaire، il est conforme au programme scolaire belge et il est conseillé par les instituteurs. دونك هذا كنقراو فيه. اي مالوروزمون والحاجه اللي لاحظت سي كو بهاد لو كونفينمون فيكو حبسوا القرايه في مارس، بزاف د الحاجات اللي خاصها تكون عارفهم 3e primaire اي ما عرفاتهمش مع الاسف. اوسي كاين هاد لو بوتي هاد لي بيتي كارطون ولا دي بتيت كارت نتاع لي تابل دو مولتيبليكاسيون وديال لي فراكسيون اللي كنجيو كنراجعوهم. دونك كناخذ انا لا بتيت كارت اي كنسولها باغ اكزومبل 3 في 4 وهي غادي تقول لي 12 مالك حدانا، كتبقى كتشوف الارقام، كتبقى كتسولني كل رقم شنو هو. دونك كنديرو هنايا 2 في 1. اي بور فينير هنايا غادي نجيو للنقطه الاخيره، هي اننا خاصنا نرجعوهم لو ريتم ديال القرايه اللي كيبدا بالنعاس بكري. سي ان بوين صعيب دوبوي مارس وهما تالفين وهما كينعسوا معطلين، كيفيقوا معطلين داكشي كامل. دونك انا قلت 4 ايام ولا 5 ايام هكا قبل من لا رونطري غادي نبدا نعسهم بكري، ونعس انا بكري حيت انا كنعاني من لانسومني ومن قله النعاس. لو ريتم ديالنا تخربق، كلنا تخربقنا. دونك لا ريزوليوشن سيتي انهم يبداو ينعسوا بكري باش يقدوا يفيقوا في الصباح، ما يكونوش شوكي من الفياق بكري. جيسبر ان هاد لا فيديو تكون عجبتكم. تلاقاو فيديو جديد ان شاء الله نهار الاثنين مع 4 توقيت ديال لوروب و3 توقيت ديال المغرب. جو في دو غرو بيزو.